السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في محل سهل أدوات الكهرومنزلية. كما عودناكم دائما، سلعة جديدة عندنا سامسونج اللي فيها 7 كيلو، 8 كيلو و9 كيلو و10 كيلو ونص. حاليا هنا رانا دخلنا اليوم سلعة تاع 8 كيلو. في 8 كيلو خوتي العزاز عندنا هذه اللي 8 كيلو، هاي ليكم فيها الموتور تاعها inverter، garantie تاعها 25 عام على الموتور نتاعك garantie. وعندنا هذه ثاني في 8 كيلو اللي فيها Hotwash، اللي فيها هذا الباب الصغير اللي تقدر تزيد منه القش. هذه هاي لك الباب نتاعو الكبيره، وهنايا فيها الموديل هذا اللي تقدر تزيد له القش نتاعو منا تقدر تزيد القش تاعك en cas مثلا تنسى حاجة ولا. وعندنا في la taupe هذه، la taupe هذه ثاني في 9 كيلو، هاي ليكم تفتحوا له، ايوا شوفوا ما شاء الله حاجة هايلة بزاف بزاف. les boutons تاعها جايين من فوق هنا، في حاله ما لقاش تجبدو سارد ولا حاجة ما راحش يقيس لك les boutons هنا، ما يصرى لها والو. هذه ايوا هذه في 9 كيلو منا جاية galvanisée، digital inverter، حاجة automatique، ال moteur تاعها انفرتر، سما moteur économie ما ياكلش électricité، حاجة ما شاء الله. عندك هنا فيها deux sorties تاعها، عندك هذاك تاع السخون وتاع البارد، وال réglage تاعها تريقلي كيما تبغي. وعندك tuyau نتاع الماء هنا هذا لازم يجي طالع من ويكون هابط هنا باه يكون على مستوى الماء في حالة تشغيلها. قلنا طلع ال tuyau تاعك يكون طالع ومن بعد هذاك يهبط، parce que لو كان تهبطوا راح يسيل الماء كامل. ايوا هذه هي خوتي، دائما ننصح في الماشينات، قلنا الاوتوماتيك هادو light bleu هادو. عندك هنا ربعة les vis من الوراء لازم تنحيوهم. ديما شوفوا قدام لا تمشيو machine automatique، لازم شوفوا واحد مختص ولا شوفوا les vidéos في اليوتيوب وديروا كيما هما وخلاص. راني ديما نشرح لكم فيهم، والناس ديما دير في المشاكل هادو. بعد مرحبا بالجميع في محل سهل لأدوات الكهرباء المنزلية، محلنا أمام متوسطة الشهيد العالم يوسف، بلدية كركرة، دائرة تمنوس، ولاية سكيكدة. مرحبا بالجميع في محل ساحلي لأدوات الكهرباء المنزلية. كما قلنا كاين ال climatiseur دخل في الميديا والكوندور والماجور كارا والهايسنس والبروند في ال machine à laver راح نعدي لكم الطريق برك باه تكون على الصورة اللي ما شافش يشوف. عندك هذه في الهايسنس 10 كيلو ونص، عندك في البروند 13 كيلو، في الرايلون 10 كيلو ونص، عندنا فيها واحد زوج trois modèles، quatre modèles. عندنا في البروند 10 كيلو ونص، وعندنا 7 كيلو، 6 كيلو، وعندنا 8 كيلو في الكوندور، وال 10 كيلو وال 12 كيلو في النونا. 8 كيلو، 10 كيلو، 12 كيلو، 12 كيلو تكون séchage. عندنا 10 كيلو ونص، 12 كيلو séchage في الرايلان ثاني. وعندنا في ال trois D هذه اللي سمارت كار، في الماكس ويل. وعندنا في la taupe عندك ميديا، الكوديم، كوندور 8 كيلو، 10 كيلو ونص، والماكس ويل. مرحبا بالجميع في محل الساهي أدوات المنزلية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.